ولدي روحوا وحرقوا، روحوا المروك، روحوا. ما لقيتوش تزيدوا تحرقوا لاوروبا، ما تزيدوش تحرقوا لاوروبا. حبيتوا تهبلوا الجنرالات هذو، والله حبيتوا لهم الجزائري هذا الافتقار ما وقع شي مشكل. في المغرب هنا. قسما بالله غير دار له هكا، قال لي جزائري، السمية والله ما قراها. عرفتي شنو راه اللي ما غيتيقنيش؟ ولا ال passeport، غير بلا ما توري سميتك، غير ال passeport ديالك. واش اختي تبون، عندك السيادة بلادك ولا ما عندكش؟ ولا في غير بلانات الخاويه؟ غنتحداك يكون عندك مول بحال هذا عندك في مدينة تما عندك في الجزائر اكبر. السلام عليكم اصدقائي، في هذا الفيديو غادي نسمعوا ردة فعل الجزائريين على المغرب والمغاربة. اكيد هذا الفيديو غادي يصدمكم في ظل الازمة السياسية والمشاكل اللي كاينين ما بين المغاربة والجزائريين. انا متاكد مرة اخرى باللي غادي تنبهروا بهذا الفيديو هذا. كنتي اول مرة كتشوفني، دير متابعه باش يوصلك الجديد ديالي، ضغط على زر اعجاب، صلي على رسول الله، نتلاقاو في الاخر. واش اختي تبون، عندك السيادة بلادك ولا ما عندكش؟ ولا في غير بلانات الخاويه؟ غنتحداك يكون عندك مول بحال هذا عندك في مدينة تما عندك في الجزائر اكبر مول في افريقيا. انت كتشوف فيه دابا قدامك، شوف كيفاش داير، ما شاء الله، جميع الماركات العالمية كاينه هنايا. ماشي سوق خاوي، هذا سوق عامر، مول عامر، فهمتيني؟ عندك تكون عندك هادشي هذا في بلادك. شوف ما شاء الله كي داير، شوف المملكة المغربية يا سي تبون، وهذا الواقع ماشي المواقع. شاهد وتمتع وتفرج ليا في المغرب كيفاش داير. انت شوف تبارك الله، شوف كانك في شي بلد اوروبي ولا امريكي، راك ماشي في افريقيا. ما شاء الله على المغرب. قدر لي عويناتك السي تبون، شوف شوف الطبيعة والمناظر كيفاش دايرة، ما شاء الله. الله يحفظ المغرب من طنجه للقويره. تحية للمغاربه. ما رانيش في la Suède، ما رانيش في الدنمارك، راني في المروك يا رب العالي. شوف يا بابا، شوف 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 يا بابا، شوف شوف اخوتي العزاز، ها شوفوا يا بابا شوف. وين راهم اللي يقولوا يا سيدي المملكة تاع الطين؟ وين راهو الطين؟ انا راه يبان لي الجاج يا رب العالي، راه انا راه يبان لي الجاج، ها هو كالجاج، هذا ascenseur تاع الجاج. شوف الله يبارك، شوف نضاف بالعالي كانك في la Suède. شوف يا ربي، شوف شوف يا اللي يضل يسبوا في ال live هذا، يسبوا خاوتهم مغاربه. شوف ascenseur بي تاع الزاج. شوف نقربوا شوية يا رب العالي. بارطاجيو الفيديو خوتي وخليو المتابعه، لما تخليو لي المتابعة يا رب العالي علاه. برج ايفل تاع الجزائر. السانسور تاع الجاج. شوف شوف الدنيا الدنيا بابا، الدنيا الدنيا الدنيا. ها. الجزائري هذا الافتقار ما وقع شي مشكل. في المغرب هنا. قسما بالله غير دار له هكا، قال لي جزائري، السمية والله ما قراها. عرفتي شنو راه اللي ما غيتيقنيش؟ ولا ال passeport، غير بلا ما توري سميتك، غير ال passeport ديالك. يا الجمهورية الجزائرية. les réseaux sociaux هذاك الشيء، الهضرة bla bla bla، هذا الواقع ما كاينش هذاك الشيء. ياك اخاي، قال لك الملك محمد السادس موصي على الجزائريين، على الجالية هنا. وفين الشعب الجزائري عمرهم ما يتمناوش للجزائري، هذه هنا نعطيها لك بسينيا. الحمد لله. شي حد ولا قال لي ونقولها جزائري بافتخار. وين مشيت؟ الحمد لله اخاي. تحياتي لكم، كنتمنى تفاعلوا مع هذا المحتوى، كنحاولوا ما امكن ننشروا المودة والاخاء والحب والصداقة بين المسلمين المغاربة والجزائريين او التوانسة او المصريين او كنا عرب الحمد لله وامازيغ، كنا مسلمين. كنتمنى من صميم القلب انكم ما تبقاوش تنساقوا من وراء الفتنة اللي منتشرة في مواقع التواصل الاجتماعي، لا من خلال المغاربة لا من خلال الجزائريين. حنا هنايا كنناقشوا مواضيع وديه سلمية، اما اللي بغى نناقشوا معاه المواضيع السياسية ما عندناش مشكل، سواء كان جزائري او مغربي. وخصوصا هنا كنخص بالذكر خوتنا الجزائريين، دائما كنرحب. بالحوار السياسي معاهم، لا على الهاتف لا حتى على المباشر. الحمد لله كنعرف بلادي شنو كتسوى، وكنعرف التاريخ والعمق ديال بلادي. كنحاولوا ما امكن نبقاو في اطار اننا مسلمين، حتى الا ناقشنا شي موضوع نناقشوه بحب وبموده، وفقط من نشر المعلومة، من اجل نشر المعلومة ومن اجل تصحيح المعلومات اللي منتشرة بشكل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي بدون حقد او كراهية. حنا كاملين كنعرفوا الحقائق، ولكن كاين اللي ما تيتقبلش هاد الحقيقة هذه. داكشي علاش دائما كنفضل في مواقع التواصل الاجتماعي نكون حدودي في هاد الشيء هذا. نقدر نناقش معاك مباشرة او على الهاتف باش كيبقى الامر بيني وبينك، نقنعك. انا متاكد من انني عندي قناعات وعندي افكار لا تاريخية لا في العمق، العمق ديال العمق ديال البلاد ديالي، وانت كذلك. غير هو دائما الحقيقة هي اللي كتفصل في الاخر. اما في مواقع التواصل حاولوا تنشروا الحب، المودة، الاخاء، حاولوا تنشروا داكشي اللي زويون اللي كيجمع ماشي اللي كيفرق. حيت راه لا يعقل دير فيديو وبزاف الناس يبقاو يتسابوا في التعاليق ديال داك الفيديو ديالك. راه داك السبان اللي كاين في التعاليق كتحمل المسؤولية والوزر ديالو نتايا ماشي شي حد اخر. داكشي علاش نسال الله السلامة والعافية، نسال الله ينجينا وينجيكم من الفتنة. وكنتمنى انكم تفاعلوا مع هذا المحتوى، لا بالتعاليق لا بزر الاعجاب لا بالمتابعة، باش يوصلكم ديما جديد ديالي. الله ينجينا وينجيكم من الفتنة. صلوا على رسول الله. نتلاقاو في فيديو جديد. شكرا لكم، السلام عليكم.